مرحبا بكم في محل حسايح لبيع وتوصيل الذهب المتواجد في ولاية البليدة، دائرة واد العلي. ديروا في بالكم كي تجوا عندنا هنا المحل راح تلقاو جميع الموديلات، اكثر من 500 موديل تاع bagues de fiançailles، الخواتم de soirée، الخواتم تاع الشوفه، خواتم تاع كل يوم، حاجة في السوفلي. ثاني عندكم les trios، سومه معقولة بزاف، هايلة وشابه، وعندكم les parures كيف كيف، السومة المعقولة بزاف، شابين وما شاء الله يعمروا. عندنا كذلك الماركات العالمية أكيد، كيما الحاجة اللي تعمر العين، حاجة الشابة والسومة المعقولة. خاوتي خياتي، عندنا التوصيل كذلك، اللي يحوس على موديل وعجبو وما قدرش يجي عندنا المحل يبعث لنا في الصفحة ونوصلوا له حتى باب الدار بالفاتورة أكيد، والتوصيل متوفر في جميع الولايات. والسلام عليكم.